السلام عليكم ورحمة الله. بعد sondage عملناه على انستغرام، سألنا فيه العباد شكون أضمر واحد تعدى في برنامج مع علاء، وكان رياض هو اللي ما نساتوش العباد، واللي جاي حب يرجع مرته، أما كيف تسمعوا ما تفهموش يحب يرجعها ولا يحب يزيد يهججها، لكن يبقى أضمر واحد تعدى في البرنامج هذا. نشوفوا علاش. ضربني. حتى نمنع منك انا يا اخي، تضرب فيا، نضرب فيا. يضرب كان فيا. نضرب سي علي اخر مرة رميت. تو نمشي نعيط انا، واك واك ضربني عليه سيد، ضربني عليه. اسمعوا نفعني، اسمع. ضريت. يقول يعطيني في الضري normal ضريتني. إيه، انت انت حد راك الان ضريت. تنفق في ولدك. ضريتك. تصرف معاه سي علي، راهي هذه انا الكذب راني نكره. باهي، استحمل. OK بار مريك. اسكت، sinon نجيب لك casque. نجيب لك casque. اقسم بربي casque خير ما نسمعها تكذب عليا. انا اللي نخلص في الكري وانا اللي نخلص في الماء والضوء. باهي، اي انا اللي نخلص. وانا معاق في كروسه بحذا الجامع. اي، انت معاق في مخك. شنو في معيشتك؟ شنو هي في حياتك، معيشتي؟ كنت في حياتك. ايطاليا انا. في ايطاليا. أي. ماك ساكنة في دروج في ايطاليا. دروج، يا حسرة عليك. فيش مقصر؟ مقصر في معاك على في الآخر. كل شيء تلقاني جاوب به. فين؟ فيش اقسم لك بربي فيسبوك معبي عنياتي، ونجم كي تعرفني في الكتيبة في نكتب، تفهم، افهمني bien. صاحب جو ساعة فدليك. هذه ورحمة بي شو. من الاخر وعلى الاخر. أي. ام ولدي هذيك نحب حتى ولو ما حلتش مشني عارف هذا. ما نحبوش. كان عجبتكم الفيديو ما تنساوش j'aime و abonner.